يحتفل محرك البحث جوجل بالذكرى 86 لميلاد النجم المصري العالمي عمر الشريف بتغيير شعاره الرسمي على النطاق المخصص لموقع البحث إلى شعار يحمل صورة الشريف الذي ولد في 10 نيسان/أبريل من عام 1932. وبدأ الشريف مشواره الفني خلال خمسينيات القرن الماضي، وكانت بداية مشواره الفني إلى العالمية في فيلم لورنس العرب عام 1962.